أول حاجة نقولها إن شاء الله ربي يشفي خونا شكري فتح الله، إن شاء الله ربي يشفيه، ونبلغ سلامي لكل الأخويان اللي ضربوا، والكلمة اللي باش نقولها نبلغها للعباد الكل وللناس الكل، نبلغها اللي احنا ثوار إن شاء الله كان حب ربي، شيب وشباب رانا نجاهدوا كلنا في سبيل الله ومن أجل كلمة الحق. واليوم تضرب شكري، غدوه تضرب انا، غدوه تضرب هذاك، وما ساكتين، والثورة مستمرة. الثورة راهي مستمرة، ما دام خونا يتضرب هذاك وخونا الاخر يتضرب، وغدوه انا وغدوه بعد غدوه واحد اخر، راح مواصلين في الثورة، وان شاء الله يا ربي ينصرنا على كلمة الحق. والاسم جماعتين، ورانا متواصلين في الثورة اليوم قبل الغد. السلام عليكم. هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير، أبكتني صرخات الأيام وأنين تناما حول قيد وأسير تكويني. مهما تكون الظروف، وصفر فاصل صفر فاصل كله على بعضه، راهو بيحاولوا ما يقعدوش في البلاد. صفر فاصل هما يعرفوا رواحهم، هما يكرهوا تونس، اما احنا نحبوا تونس. مسكينه تونس، مسكينه تونس اللي ملميه اكثرية انداد اللي ما يحبوش البلاد، ما يحبوش تونس. احنا نحبوها تونس، احنا اللي نحبوها تونس، احنا رجال تونس واحنا اولاد تونس اللي يخافوا على تونس. هما يحبوا يقتلوا، هما يقتلوا، واحنا نقولوا كلمة طيب ونشوفوا في الاخر شكون يربح. السلام عليكم.